متابعيني الكرام، متابعين اخوكم ميدو الشوبكي. اليوم جبت لكم حديقة باربد، حل ما إلها، حديقة فخمة، وبتمنى من كل المتابعين يجوا يزوروها. استراحة الخيال، شارع البتراء. تعالوا عند الشباب، حديقة فخمة فيها تنوع بالببغاوات والحيوانات وشي اكابري، في استراحة وفي قعدات للعائلات. وتعالوا شوفوا معي يا حبايبي. بتمنى من كل متابعيني جماعة الشمال بشكل عام يجوا يزوروها وراح يشوفوا شيء مرتب. تعالوا معي. اللي بيعرف شنو حاضر الببغاء يحط لي بال comment. حبايب القلب، عندهم ببغاوات للتصوير للاطفال والعائلات. ببغاء اليف، تبارك الرحمن، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. ميدو، ايش ببغاء ما ببغاء، هسه بورجيك كل شيء. كل شيء. كل شيء. وعد. كل شيء بخطر ببالك. تعالوا معنا حبايب القلب، يسعد قلبكم ويسعد جميع اوقاتكم. طلعوا لي هالنسانيس، تبارك الرحمن، شيء فخامه، حبات اليفه ومرتبه، بسم الله ما شاء الله، زي ما انتم شايفين. تعالوا وجربوا، اقسم بالله العظيم شيء فخامة، والتجربة اكبر برهان. وتابعوا اخوان الفيديو للنهاية. بسم الله ما شاء الله، شوفوا لي حجم هاللامه، تبارك الرحمن، شيء فخامة وشيء مرتب. طلع، تبارك الرحمن ما شاء الله تبارك الرحمن، حجمها تبارك الرحمن. طبعا هسه راح برجيكم الماعز المقزم. يلا. حبايب القلب، هذا الحجم وين بتشوفوه؟ استراحة الخيال، اصغر شوف شوف شوف. اصغر ماعز في العالم. طيب هات بوسه اليف. كاسكو. ما راس. طلع يا اخوان، ما شاء الله حجمه. طبعا حبايبي هو كبير بالعمر، بس هو تبارك الرحمن الماعز المقزم، الماعز المقزم. طلع. معلم، هذا اصغر ماعز بالعالم. هذا اصغر ماعز بالعالم يا اخوان. وين بتلاقوه؟ بتلاقوه بس باستراحة الخيال. تعالوا يا اخوان، تعالوا زوروهم وشوفوا التشكيل الحلوة والتشكيل المميز. واي شخص بيجي لهم عن طريق ميدو الشوبكي، باذن الله تعالى ما راح يقصروا معاه وراح يعملوا له خدمة VIP. تابعوا الفيديو للنهاية. حبايبي القلب، الله تبارك الرحمن، النعام الافريقي والنعام الايمو، النعام الايمو الصغير والنعام الافريقي الكبير. وين بتلاقوا هذا الحكي؟ باستراحة خيال باربد، شارع البتراء. اي شخص بيجي عليهم وبيحكي لهم انا من طرف ميدو الشوبكي، طبعا ما راح يقصروا معهم والخدمة راح تكون VIP. اقسم بالله العظيم يا اخوان شيء بيشرح القلب، يعني نيال اهل الشمال كافة بهاي الحديقة الحلوة المميزة. وتعالوا شوف كمان التكملة. طلع الجمال، طلع الجمال، سبحان الذي خلقهم.